العلاج. اختنا ام محمد من السعوديه عندها لحميه، والكلام اللي الدكتور قاله لها خنفره عند الطفل، وكلمه خنفره دي من الكلمات يعني المصريه يعني الدارجه محدش يعرفها في الدول العربيه. يعني وهو بيتنفس بتحس ان في صوت، الصوت اثناء التنفس او اثناء النوم، اللي احنا بقى يعني الصوت بتاع النوم انتوا عارفين اللي هو التشخير اللي بيشخر اثناء النوم، اللي هو الصوت اللي بيزعج اللي نايمين حوالينا ده من اللحميه. فانت يا ام محمد والطفل برضو انتوا الاثنين عندكم نفس القصه، ويمكن ده يبقى العامل الوراثي هنا شغال. فانت عندك اللحميه، بنقول اللحميه دي علاجها ان احنا نقلل الاحتقان. نقلله عن طريق 3 حاجات. اولا استنشاق الماء بالقرنفل المغلي، بتجيبي 7 قرنفلات تغليهم في كوبايه ميه وتستنشقي. الاستنشاق كتير من النساء ما يعرفش يعني ايه استنشق، يعني تروح حاطه الميه كده، هي بقى يعني بيفتكروها دي رقه او اتيكيت او كده. لا، استنشاق ده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا عليه وسلموا تسليما، علمنا ازاي نستنشق، ان احنا نجيب الميه ونسحب. شوف الصوت عامل ازاي عندي، بسلك اسحب الميه ادخلها عند الخيشوم، يعني عند اخر مصب الانف بما فيه اللحميه. يبدا يحصل ان اللحميه المتضخمه تقل في حجمها، ان ده مضاد للاحتقان. القرنفل نعم مضاد للاحتقان، مضاد للالتهاب، مضاد للالتهاب، مضاد للحساسيه، مضاد للحساسيه. حاجه بسيطه وربنا خالقها. مش قلنا احنا يعني في حلقاتنا كتير ما جعل الله عليكم في الدين من حرج، هيجعل علينا في الدنيا حرج. شويه علاج بتبقى حاجات بسيطه، بس نعرف ايه اللي ممكن ناخده. هنعمل الاستنشاق بالقرنفل. هتستخدمي القرنفل ده 3-4 مرات في اليوم بماء دافئ. ايضا قلنا الشيء الثاني، اثناء الوضوء في الصلاه الميه لابد انك تستنشقي جيدا، وهو ده الا في حاله ان انت تبقي صايمه وتخشي ان الماء يصل الى الجوف، فبنخليها اقل شويه. الابن اللي عنده الخنفره، ويمكن دي المشكله انه ما بيرضعش طبيعي، ان لو بيرضع طبيعي طبعا. ثالث حاجه بالنسبه لك يا ام محمد، عدم التعرض لتيارات الهواء البارده عند الانف، ان دي من الاشياء اللي بتؤدي الى تضخم اللحميه. بلاش الاكل اللي فيه حاجات حريفه زي الشطه، انها بتزود التهاب الاغشيه المخاطيه. بالنسبه للطفل اللي عنده ده، ممكن نعمل له الماء بالقرنفل ونقطرها في الانف 2 مرات في اليوم، صباحا ومساء. بعض الاعشاب المهمه ليه نعم ممكن تاخدي التليو، نعمل له التليو. ممكن نعمل له اكليل الجبل، بس يكون مخفف جدا، ان سنه لسه 10 شهور.